أوقات سعيدة لكم. حبيت أعمل هذا الفيديو بمناسبة ذكرى وفاة المخرج الكردي يلماز غوني. يلماز غوني المهتم بالسينما بيعرفوا من هو يلماز غوني وبيعرفوا مدى عبقرية يلماز غوني بالسينما. فهو شخص طبعا حقق نجاحات على مستوى العالم وعلى مستوى أوروبا. يلماز غوني هو من أبوين كرديين، ولد في 1 أبريل عام 1937. دخل عالم السينما تحديدا في عام 1957 على ما أعتقد. وقتها عمل كمساعد مخرج في فيلم أبناء من هذا البلد على ما أعتقد. طبيعة يلماز غوني كان هو ميال للطبقة الكادحة والفلاحين، انه اصل هو بشبابه وبطفولته اشتغل في حقول القطن والزراعة في ولاية قطنة، يعني في منطقة اهله، يعني مع اهله اشتغل بالزراعة وبهاي القضايا. فهو كان ميال للفلاحين وللطبقة الكادحة والطبقة العاملة. كان بداية أول ما انسجن يعني 18 شهر وبعدها نفى إلى غوني كان بسبب كتابته لقصة، نشر قصة وانسجن من وراها. طبعا معظم أفلام يلماز غوني هي كانت ناطقة باللغة التركية، والسيناريو كان باللغة التركية، لأنه أصلا كان أساسا كان اللغة الكردية ممنوع إنتاج أفلام باللغة الكردية في ذلك الوقت. فاستمر يلماز غوني بإنتاج أفلامه باللغة التركية، وكان معظم أفلامه هو بينتجها أو بخرجها بالأحرى وهو بالسجن. يعني كان بعطي تعليمات لأصدقائه لزملائه اللي بيزوروه بالسجن عن طريقة تصوير المشاهد، عن طريقة إدارة الكاميرا، عن هي الأمور كلها. كان يلماز غوني هو بالسجن معطي هاي التعليمات لأصدقائه. طبعا كان أحد طموح يلماز غوني أو أحد أحلامه أنه يعمل فيلم ضخم عن تاريخ الشعب الكردي وعن كردستان. للأسف الشديد ما تحقق هذا الحلم. يعني في النهاية أنه يلماز غوني مات بكير، يعني بالنسبة له كان بأوج إبداعه ومات. طبعا هو مات في فرنسا ودفن في مقبرة العظماء إلى جانب بودلير، وشارك في تشييع جنازته في ذلك الوقت معظم أهم رجال السياسة والثقافة في فرنسا. يلماز غوني أو يعني هو هرب من السجن من تركيا، وإجا في البداية، هي المعلومة بجوز ناس كتير ما بتعرفها، إجا قدم لجوء، حاول يقدم لجوء في سويسرا، لكن الحكومة السويسرية وقتها كان صعب كتير قبول اللاجئين في سويسرا، فاضطر انه يروح بطريقة غير شرعية الى فرنسا وقدم لجوء هونيك. طبعا يلماز غوني انتج فيلم الطريق. طبعا كان مأنتج نصه كان هو بالسجن، فأكمل الفيلم بمساعدة زملائه على ما أعتقد بمعهد الكردي، والفيلم نال جائزة السعف الذهبي في مهرجان كان أعتقد عام 1982. أنا عم بحكي أشياء حسب ذاكرتي، وأنا بوقتها أنا بتذكر إنه كتبت مقالي بعام 1992 عن يلماز غوني بجريدة الحياة، فأنا بحكي المعلومات ارتجالية، يعني ما في أي شيء جاهز. فيلماز غوني هو في البداية هرب من السجن، التجأ إلى سويسرا. الحكومة السويسرية ما قبلت اللجوء، بعدين راح لفرنسا قدم اللجوء. طبعا في أشياء عن يلماز غوني هي كانت في قمة الإنسانية، وكان هو محب لكل الناس الكادحين والفقراء وللعاملين، وذاتا يلماز غوني عمل بمهن كثيرة يعني، وهذا المعظم اللي كانوا قريبين منه، ومعظم إنتاجه بعكس هذا الشيء. مثلا رواية الصالبة اللي هي مترجمة للغة العربية بحكي عن هذا الشيء، بحكي عن حياته، بحكي عن قصته، انه كيف كان بيعمل مهن عادية، مهن صعبة، أعمال شاقة، كيف أحيانا بينام بالورشات العمل يعني يلماز غوني كان
بنتج اشياء، بخرج اشياء من حياته، يعني كان بيعكس حياته في الافلام. وكان هو اخذ 17 جائزه سينمائيه، طبعا مثل ما حكينا اهمها كان جائزه سعف الذهبي في مهرجان كان. طبعا بمهرجانات السينما التركيه كان دائما يلماس جوني بياخذ جائزه افضل ممثل افضل ممثل افضل ممثل افضل ممثل. فسنوات تكرر هذا السيناريو. ف يعني القائمين انه هي السنه بدنا نغير شيء، يعني بدنا نعمل شيء جديد يعني. فحبوا يعطوا جائزه لجنيد اركان. طبعا جنيد اركان ويلماس جوني كان موجود بالمهرجان المشارك باحد افلامه. فلما اعطوا جائزه لجنيد اركان، جنيد اركان على المسرح حكى هيك علنا قدام الجمهور انه يعني في شيء مو طبيعي، مو معقول انا اخذ جائزه افضل ممثل في مهرجان موجود فيه يلماس جوني. فيلماس جوني انا بقدم لك جائزه اللي انا حصلت عليها، فانت اولى مني بالجائزه. فيلماس جوني كان بهذا التركيبه، يعني كان الكل بيحبه، الكل بيحترمه، الكل بيقدر يكسب مودة الناس، حب الاخرين. كان مضحي لاصدقائه، لفئه معينه، الفئه المعذبه اللي هي العمال والكادحين والفلاحين. فهذا هو شخصية يلماس جوني. طبعا يلماس جوني أخرج ومثل أعتقد 117 فيلم، وشارك بتمثيل وفني ومساعد مخرج ما يقارب 400 فيلم، وكتب عدد من الروايات، وله عدد من الروايات مترجمة إلى اللغة العربية، منها الصالبة، لأن أنا بتذكر بسوريا كانت منشورة عن وزارة الثقافة، وهذا الحكي من 30-40 سنة. فبصراحة يعني الشيء اللي انظلم فيه يلماس جوني في حياته، هو كان بيعاني فقر. معظم أفلامه كان هو بينتجها بإمكانيات مادية بسيطة. حتى ناس يعني حتى النقاد أوروبيين كتبوا إنه شخص هامشي غير مفاهيم السينما العالمية. فكان يلماس جوني هو بإمكانيات بسيطة، بإمكانيات متواضعة، بينتج أفلام مهمة بيجذب آراء الجمهور والأوروبيين لأفلامه. طبعا هلا ممكن حدا بيحكي إنه هو في النهاية مخرج من حسب للسينما التركية، وهذا الكلام إلى حد ما منطقي وواقعي، إنه معظم أفلام يلماس جوني هي ناطقة باللغة التركية، السيناريو المكتوب باللغة التركية. فهذا الكلام إلى حد ما منطقي وواقعي. بس كان يلماس جوني هو بيعتز بكرديته وبيدافع عن كرديته، وفي دولة مثل تركيا ممنوع إنتاج الأفلام باللغة الكردية، فما كان عنده حل غير ينتج باللغة التركية. ويلماس جوني ما كان عنده مشكلة بمعنى مع الشعب التركي. كان مشكلة حسب ما أنا قريت، كان مشكلة يلماس جوني مع السياسات الحكومات التركية في ذلك الوقت، إنه ولا زالت هي السياسات نفسها طبعا. فيلماس جوني كان شخص إنساني لأبعد الحدود، كان محب لشعبه، مفتخر بكرديته، مفتخر ببيئته اللي هو جاي منها، اللي هي بيئة ناس بسطاء وفلاحين. فأنا ما جهزت مادة، ما جهزت أوراق، أنا حكيت بعض الأشياء، بعض المعلومات اللي هي أنا واثقة منها، لأن هي موجودة بمقالة اللي مثل ما حكيت نشرتها في جريدة الحياة 1992. وحبيت أعمل هذا الفيديو يعني إنه بمناسبة شخصية سينمائية كردية. طبعا في ناس، في مقولات كبيرة بالصحافة إنه يلماس جوني هو أب الروحي للسينما الكردية وكذا وكذا. وطبعا كل شخص بيكتب هذا الشيء هو بيكتب بحب، وكلياتنا بنكمل بعض. يعني في يلماس جوني طبعا هلا في اجيال، في سينمائيين مهمين هلا بوقت الحاضر عم تنتج افلام عن الشعب الكردي، عن معاناة الشعب الكردي، وهذا هو السينما. يعني حدا يعني ما بتوقف، حلقة الإبداع ما بتوقف. يلماس جوني عمل ما هو عليه، والسينمائيين الحاليين بيعملوا الشيء اللي عليهم، واللي بيجي بعدهم رح يعملوا الشيء اللي عليهم. عموما حبيت أعمل هذا الفيديو الصغير
مثل ما حكيت بمناسبة ذكرى وفاة المبدع والمخرج الكردي الموزقوني اللي بيصادف 9/9/1984. كونوا بخير. دلدار فيلمز.